فاش كتشوفي حياة الناس في السوشيال ميديا أنتِ كتشوفي الظاهر فقط، غير هذيك الصورة اللي هُما باغيين يوريوك. ربي سبحانه وتعالى فرّق الأرزاق بحكمة بالغة، ربي عطاك واحد الامتحان واحد النعمة مفصّلين عليك على قدّك. المقارنة هي في العمر عدم رضا مخبي، هي بحال إلا كتقول يا ربي علاش عطيتي هادي وأنا ما عطيتينيش، بلا ما تعرفي هاديك السيدة أصلًا شنو ناقصها في حياتها الحقيقية، وشنو الثمن اللي باش توريك هادوك الفيديوهات. الحاجة اللي طبيعية بأنه ماشي حياتهم 100% وردية وجميلة وكلها استمتاع بالحياة كما تيبغيو يحاولوا أنهم يوريوك دائمًا. في الدين ديالنا كاين واحد المعنى العميق اللي كنساوه بسهولة، الله ما قسّمش الأرزاق باش نتنافسوا، قسّمها باش كل روح اللي فينا تعيش الرحلة ديالها الخاصة بها. يمكن وحدة مثلًا رزقها الله الظهور، وواحدة رزقها الله السكينة، وواحدة عطاها الله نجاح واضح، وواحدة عطاها الله قلب حنون كيصلّح قلوب الناس بلا ما يحس بها حتى واحد. القناعة يا أختي هي الغنى الحقيقي، والرضا ماشي هو الاستسلام، بل هو أنك تعيشي اللحظة اللي عطاك الله بكل حب، وتعرفي بلي قيمتك عند الله ماشي بالفلترات ولا بعدد اللايكات، بل بقلب سليم وبنية طيبة. أجي دابا نشوفوا كيفاش تتعاملي مع هاد الضغط. ما غاداش نقول لك لوحي التليفون حيت ولينا محتاجينه بزاف.